سلام البنات، مرحبا بكم على قناتي. وش راكم؟ لاباس الحمد لله. اليوم جبت لكم هاد الطلبيه تاع الكيكه، ماشي واعرة بزاف، simple، بكريمه الشونتيي. دايما مقاس ال moule تاعنا 18 كما راكم تشوفوا، ب4 حبات بيض. toujours la génoise تاعي تاع المحسن. هاي الكيكه كي كملتها، عيد ميلاد الوالدة تاع الزبونه، حبتها simple غير بالورد. ما شاء الله جاتها روعه. برك انا حبيت نقول لكم باللي القاعدة تاع la génoise هنايا اللي نخدموا بها، عندنا كل حبه بيض تقابلها 50 غرام فرينه و10 غرام محسن. هذه هي القاعدة تاعنا. هنايا راني درت 4 حبات بيض. دوك نعطيكم المقادير ونعاود نكتبها لكم باش هكذا ما تتلفلكمش. عندنا 4 بيض يدخلوا فيهم 200 غرام فرينة، 150 غرام سكر، 40 غرام محسن. درك هنايا المحسن تقدروا تنقصوا، كاكو تقولوا لي بزاف تقدروا ديروا 30 حتى ل 40 محسن هي، بصح القاعدة toujours في حبه البيض 10 غرام محسن. عندنا 70 غرام ماء، 25 غرام نشاء، وملعقه vanille، ملعقة خل، وقريصه ملح، وملعقه صغيرة خميره. عندنا هاد المكونات كامل تخلطوهم، و soit كيما انا درت هنا خلطتهم ودرتهم في الثلاجة يبردوا ولا يكونوا باردين كامل. هنا la génoise تاع المحسن يخي قلت لكم بلي يكون كلش المواد تاعها كامل باردين، ماشي كيما la génoise العادية اللي يكون بحرارة الغرفه. هنا حنخلطهم. هنا نحيت 20 غرام كاكاو، 20 غرام فرينه باش نعوضها بالكاكاو. شوفوا هنا اني ما درتش الكاكاو والماء، نديرهم دائما في الوسط، في وسط التخلاط، باش ما تحبطلكش la génoise تاعك، خاطر الكاكاو دائما la génoise تاع الكاكاو ما تجيش طالعه كيما la génoise تاع la vanille. ومع الخدمة ديالي ونخدم نخدم، صبت باللي كي نحط الكاكاو والماء في هذا ال moment هدايا كي تكون تتخلط، ماشي مع الاول، تجيني طالعه خير. ودرت لها عطر ال praliné كيما راكم تشوفوا، يعطيها بنه هايلة مع ال chocolat. ال praliné مع الشوكولا يعطيها بنه ولا اروع. هاي ليكم هاد la génoise تاع 4 حبات بيض، درتها في ال moule تاع 18 سنتيمتر والعلو تاعو 15. شوفوا الحاجة المليحه في la génoise تاع المحسن زاكيه، يسمى ما تكتروش البيض، ما ديروش 8 و10 ومانيش عارفه. البيض تاعنا دائما نديرو شوية بيض و la génoise تجينا الله يبارك ما شاء الله. يسمى تاع المشاريع، هاد تاع المحسن هي تاع المشاريع، وتجيكم كما قال ما تخافوش منها. شوفوا هنايا كيفاش تجي شغل la meringue. الا جاتكم شوية جارية عرفوها بلي ما تنجحش معاكم. لازم تجي هكذا، القوام تاعها لازم يجي هكذا. هاكو شفتوا القوام، شوفوا القوام تاع la génoise تاع المحسن تاع الميكسو، المحسن ولا نقولوا له الميكسو. هاوليك ال moule 18 سنتيمتر هاوليك، والعلو تاعو وقيلا 15، العلو تاعو 15. هنا نطيبوها على، نكون تاني سخنت ال four على 200 درجة. انا ال four تاعي ماشي سخون بزاف، يسمى درتو على 200 درجة. طول شوية في الطياب، خلوها طيب في غردها. هاي هنا طابت، خرجتها، جات ما شاء الله. هاي اللي كاني خرجتها من ال moule، مازالها سخونة هنايا. هاي la génoise. خفيفة ولا اروع. La génoise تاع ال moule تاع 18 سنتيمتر. هنا دخلت فيها 4 بيضات برك. المقادير دوك نكتبها لكم. هنايا خليتها باتت ليلة، غلفتها بال sachet وخليتها باتت ليلة في الثلاجة باش تسهل لنا في التقطيع. هنا انا رايحة نقطعها. عندنا هذا المنشار هدايا يسهل عليكم تقطعها. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. زبونة حبتها القطر ديالها يكون شوية صغير والعلو تكون عالية. هنايا الفيديو يجيكم شوية طويل على بالي، mais في كامل فيه معلومات مفيدة وما حبيتش نقطع منه كاش حاجة. وما تشوفوا تتعلموا ان شاء الله كامل تجربوها وتنجح معاكم، وبالعقل بالعقل تصيبوا نتيجة وتنجحوا في الوصفات ديالكم وتولوا تخدموا احسن الكيكات ان شاء الله باذن الله. هام ليك خرجوا لي 5 دوائر كما راكم تشوفوا. هاي ليك العرض تاعهم à peu près 2 سنتيمتر ولا 1.5. هنايا هاي crème chantilly، هذه la mousse بال chocolat. انا زدت لها ملعقة كريمة للطلي. هنا نبداو نخدموا. شوفوا هنا دائما ال moule تاعكم غلفوه، ديروا له sachet باش يسهل لكم كي تخرجوا الخبزة ديالكم من ال moule. اللي ما عندهاش هذاك ورق الجيتار دير sachet هكذا. هنايا ال sirop ديالي نكهته بال praliné، toujours دا praliné يتمشى مع الشوكولا. حبتها بالفواكه ب la mousse مع الكراميل والمكسرات مع ال banane. هاي قدامكم الطريقة كيفاش. هاد الخدمة لازم لها برك الصبر، هذا ما كان، و la patience، هذا ما كان. في واحد يخدمها في غردو وما يتقلقش، وان شاء الله تنجح لكم. عندكم هنايا برك سقسيتوني على crème chantilly، est-ce que نديرو لها غبرة crème pâtissière ولا كريم؟ هما في زوج كيف كيف نفس المكونات. الا ما صبتيش غبرة crème pâtissière يجوز ديري لها غبرة crème dessert تاني كيف كيف، في زوج كيف كيف. حنا هنايا ساعات كاينين وتكون ما كانش. نزيدو نحطو الطبقة و toujours نشربوها. هي حبتها، قالت لي حبيتها شوية مشربه. Normalement هي الحاجة العالية ما نقدروش نشربوها بزاف parce que تخافي تطيح لكم، mais سييت نشربها لها قدر المستطاع، parce que الكيكات دائما كيكونوا عاليين il faut pas بنادم يشمخهم بزاف ولا يدير لهم كريمات يكونوا فيهم الماء بزاف، خاطر تريبلكم تطيح. Toujours la mousse مع الجوز مع ال banane مع الكراميل. وكي تكملوها هادي زيدو تاني كبيتوها في الثلاجة باش تشد روحها، ومن بعدك نخدموها نبداو نغلفو فيها. هذه الطبقة الأخيرة نسقيوها بالشربات قبل ما نحطوها. صدقوني هاد la génoise même ما تسقيوهاش بالشربات، خفيفة خفيفة تجي ولا اروع. هنايا هاني دوك نحطها تبات وغد من داك نخدمها. هاي لك هنايا راني بيتها كملت. نحيو شوية الزوائد. دائما نخدمو قلت لكم كريمة الشونتي نخدمو بالاداه تاع البلاستيك ماشي تاع الحديد. كريمة الشونتي راهي على قناتي كي تحوسوا عليها، هاد البيضاء راهي موجودة على قناتي. نخدمو دائما بالبلاستيك ويكون شوية عالي على la génoise اللي راكم تخدموا بها. lissage لازم بالعقل بالعقل، وتوقفيها على 90 درجه وتخدمي، وما تعوجيش يدك باش ما تجيكش فيها واسمو. ومن الفوق toujours قلت لكم من برا لداخل، من برا دخلي لداخل، من برا دخلي لداخل باش يجوك الحواف مستويين. ومع الاخر دخليهم في الماء وكملي تاني كليسيها باش تجيك lissage parfait. La finition لازم تجي شابه. شوفوا وقفوه ودوروا، لازم لكم هذا الصحن، لازم كي تصيبوا هكذا فراغات كملوا عمرهم، لازم الصبر هذا ما كان خدموها. Toujours تمسحوا كي la spatule تاعكم كي تخدموا بها مسحوها. هنايا ندير لها الملمع بهاد الاداة هذه اللي وريتها لكم، وريت لكم طريقه التلوين بهاد الاداة. هنا الملمع هذا يزيد لها لمعة شابه la crème chantilly. هنا ندير لها في العقاش. طلبية simple بصح جميلة، جات شابه. هنا راني وسيت لهم الورد. نكملو نديرو لها les rosaces من التحت. ان شاء الله تكون استفدتوا من هذا الفيديو، ان شاء الله يكون كاين تفاعل مع les vidéos دياولي. ابونيو على القناة فضلا وليس امرا، والتعليقات تانيك و les j'aime، ومرحبا بكم على قناتي. هاي ليكم هنايا، انا مازال ما درت لهاش ال doré في الحواشي دياولها. يعني درت هنايا الملمع، ومع السلامة.